بسم الله الرحمن الرحيم. عنوان هذه الحلقة: اللقطة الأخيرة في فيلم سواق الأتوبيس. سواق الأتوبيس فيلم رائع، إخراج المبدع عاطف الطيب الذي رحل في ربيع العمر. وعاطف الطيب فعلا تعبير عن الواقعية الجديدة، هو امتداد لصلاح أبو سيف. وطلعت كتابا عن أفلام عاطف الطيب، أحدهم حصل على الماجستير في أفلام عاطف الطيب. سواق الأتوبيس ببساطة عدد من الذين اشتركوا في حرب أكتوبر وجمعتهم صداقة كبيرة والتقوا، وبعد هذا يبين لك التغيرات اللي حدثت على المصريين. فنور الشريف يجد لصا أو نشالا يريد أن يسرق الأتوبيس الذي يقوده، فيضربه ويقول له يا أولاد كذا، وشتيمة طبعا لا أريد أن أقولها، وتنتهي اللقطة. طبعا عاطف الطيب هذا مخرج رائع، يريد أن يقدم لك open end، نهاية مفتوحة. وكان يقول هناك الذين عبروا وهناك الذين هبروا، وهذا تعبير قاله أحد الكتاب الذين اشتركوا في حرب أكتوبر من الذين أدانوا الانفتاح الاقتصادي. إذن هناك من ضحى بحياته من أجل مصر، وهناك من سرق مصر، وهذا واضح في عهد السادات الذي أدخلك في ثقافة جديدة. ما خطورة الانفتاح الاقتصادي؟ ثقافة جديدة كارثية. وبدأنا نسمع عن تعبيرات غريبة: معاك قرش تسوى قرش، ومعيب الراجل اللي جاب كلام فارغ. معاك قرش حلال أنت إنسان محترم، معاك قرش حرام أنت حرامي، وسيقولون لابنك يا ابن الحرام أبوك كان حرامي. الأمور واضحة. ومعاك قرش تسوى قرش، كلام فارغ. معاك قرش حرام أنت حرامي، معاك قرش حلال أنت محترم. إذا بعد أيام عبد الناصر العمل شرف، العمل حق، العمل واجب، بدأنا نسمع مصيحات خد الفلوس واجري، حمري جمري. ما هذا الكلام؟ والفلوس بغض النظر عن مصدرها، وهو نفسه ألغى الرقابة الإدارية. هذه كارثة. متى نعيد الاعتبار للإنسان المكافح؟ بصراحة هناك تناقضات. شاب في مقتبل العمر يريد الزواج من فتاة وإمكاناته محدودة، لكن المستقبل أمامه، أخلاق طيبة، مكافح ممتاز. رجل معه المال ويأتي للفتاة ويسأل عنه، يتضح أنه له نسائيات، يقولون الزواج يصلحه عشان فلوسه. أنت تبيع ابنتك وأنت تعلم أن هذا الزوج الغني بفلوسه يتزوج أخرى ثاني، 2 و3 و4، فيرفض هذا الإنسان الشاب المكافح ويتم قبول الآخر عشان فلوس. هذه مصيبة. أنت تبيع هذه الفتاة. في تغيرات خطيرة دخلت الآن. ما الذي يحدث؟ شريحة لا تشعر بأحد من المصريين، علبة حلوى كعك العيد ب36,000 جنيه. يقول لا دي بباسورد شوية كحك بس. أنا أشعر إن من يفعل هذا إما مجنون أو غير سوي. وإعلان عن فيلا المقدم 29 مليون جنيه. من يملك هذا المبلغ المقدم؟ معنى هذا أنها ستصل إلى 100 مليون. تدفع هذا المبلغ الضخم من أجل طوب وزلط ورمل. من يقول عشة جنب نيلها تسوى 1000 قصر. ذات مرة روى لي أحدهم قال إنه زار أحد الأصدقاء في عمارة وهو لا يحب استعمال الأسانسير، فقال كان في الدور السابع. قال يا دكتور وأنا طالع كل الشقق وشقق تمليك كلها في حالة شجار وارتفاع صوت. المكان الوحيد الهادئ غرفة البواب. يا حول الله يا رب. قضية مش قضية تمليك، إلا من أتى الله بقلب سليم. كيف ينام هذا الإنسان الغير سوي الذي يدفع هذا المبلغ ويشاهد في إعلانات التلفزيون في بركة رمضان من تريد ثلاجة أو غسالة؟ وطبعا هذه الأجهزة دفع سعرها بعد تعويم الجنيه. ما كنا هكذا. كان الناس قلوبها على بعض، كان في تكافل، كان في تراحم.
يلا نفسي مصيبة، أنا بعد الطوفان كارثة. ويأتي مثلا يقول إذا جالك الطوفان دوس على عيالك، دوس على عيالك، أشياء غريبة للغاية. ففعلا هذه كوارث. وعندما تتحول المنظرة والوجاهة الاجتماعية إلى ثقافة، وطبعا من الممثلة التي قامت بالإعلان 29 مليون جنيه، من المؤكد أن هناك من سيدفع هذا المبلغ، وأنا واثق تماما أن من يدفع هذا المبلغ ماله حرام. تقول لي كيف هذا؟ في بلد مثل مصر يعاني الناس من الفقر والإفقار العمدي بالارتباط بالبنك الدولي والإصلاح الاقتصادي، يدفع هذا المبلغ. وهل هذا يضمن لك السعادة؟ من قال غرفة البواب سعيدة وشقق التمليك كلهم يتشاجر على الفلوس والمناصب والجاه وكله ماشي. حدث خلل ونعترف بهذا. في برنامج بركة رمضان أغلب الطلبات إما عمرة إما تجهيز البنت، لأن هذا أمر مكلف للغاية. كيف أوصلنا أنفسنا بهذا الوضع؟ كيف يكون في مصر الغارمات؟ هذه إهانة ل 120 مليون مصري. أنتجت هناك غارمات يتم سجنهن لمبالغ تم دفعها كشيكات لم تسدد. إذا فاللقطة الأخيرة في فيلم سواق الأتوبيس لقطة مهمة. نور الشريف يقوم بضرب النشال الذي يريد أن يسرق. هذا النشال رمز لطبقة طفيلية ظهرت نتيجة الانفتاح السداح مداح كما وصفه أحمد بهاء الدين. أترحم على عاطف الطيب، هذا المخرج الرائع المبدع. شكرا جزيلا.